سلام دبدوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نصور معكم فيديو ديال نهاري كامل، وغادي تشوفوا كيفاش غادي ندوز 27 ديالي. اليوم راه 27 في رمضان. تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. اول حاجة غادي ندير اللي هي غادي نصايبها الطاكوس. غادي ندير فيه الدجاج مشحر هو البصله والفريت، وندير حتى الفرماج احمر والكاشير، وهذيك la sauce اللي كتبان لكم راه صايبناها في الدار ما شريناهاش. اللي بغيتو نجرب معاكم هاد الوصفة في الفيديو كتبوها ليا في التعاليق. هاد la sauce خاطري اللي صايبتها واول مرة تصايبها ولكن جات بنينه. الا بغيتو حتى نتوما تجربوها قولوها ليا في التعاليق باش نعطيكم المقادير ديالها. وما تنساش ادبدوبتي ديري لي abonner و like. كيف ما كتشوفوا ادبدوباتي درت la sauce هي الاولى وزدت من فوقها الدجاج والبصله مشحرين، وكنزيد من فوقهم الفرماج والكاشير، واخر حاجة كندير اللي هي الفريت. هاد الطاكوس راه كنصايبوه بطريقتنا، كل واحد وكيف كيصايبوه. حنا كنصايبوه بحال هكا كيعجبنا، بحال هكا بنين. غنكمل هادشي كامل ونرجع معاكم ونوريكم الطريقة كيفاش غادي نطيبوه، حيت ما عندناش بانيني غادي نطيبوه غير في الفران. ها انا من مور ما ساليت دابا غادي ندير الطاكوس ديالي في هاد الشوايه. هاد الشوايه غادي تخليني راط راس كي بحال بانيني. غادي نستفهم كاملين وغادي نديرهم في الفران يطيبوا، وبانا غادي يجي واعرين. نردهم يطيبوا وندوز لحاجة اخرى. الحاجة الثانية اللي غادي نصايب اللي هي بيتزا. غادي ندير فيها الطوماط وغادي ندير فيها البصله والثومه مشحرين ومعاهم حتى فلفله مشحره وكفته حتى هي. اليوم غادي نصايب بيتزا بالكفته، وطبيعه الحال كاين الفرماج اللي زوين، وضروري ما يمكنش بيتزا بلا فرماج. راه عندنا ادبدوباتي جوج طاوات ديال بيتزا، ماما كتصايب طاوه وانا جالسة كنصايب طاوه. حنا جالسة كنصايب فرسوسه باش نصايبو الرفيسه. غادي نصايبو الرفيسه ديال الغرب، كنصايبوها بهاد الفرتوسه اللي كنصايب. وكتبوا لي في الكومونتيرات واش كتعرفوها ولا لا، واش ضايقين هاد الرفيسه ديال الغرب ولا ما عمركم ما ضايقينها. راه كتجي زوينة، اللي بغيتو تذوقوها مرحبا بكم. هنايا صافي قرب يأذن المغرب وانا بديت كنحط الماكلة ديالي فوق الطبلة. خالتي كتقلي الحوت وكل واحد شنو كيدير باش غادي نساليو دغيا. وصايبت لي خالتي حتى هاديك salade fruits حيت عزيزه عليا. وما تنساش ديروا لي like و abonner، بغيت ربي يعطيكم خسر في الجنة. وهاد النهار راه جا 27، اللي كيتمنى شي حاجة في خاطره بغيت ربي يعطيه قصر في الجنة ويحقق ليه كل حاجة كيتمناها. وهذا هو فطورنا ديال اليوم. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. الحمد لله والشكر لله الخير هذا. اسلقنا حتى البيض البلدي. ما تمشيو فين، انا غادي نكمل فطوري ونرجع معاكم باش تشوفوني شنو غادي ندير من مور الفطور. غير ثالث فطوري وانا نلبس هاد القفيطين كيف ما كتشوفوا، ومشط شعري حتى هو واش جاني زوين ولا لا. لبست هاد الصبيبيط ولكن انا عجبني، انتم كتبوا لي في الكومونتيرات واش عجبكم ولا لا. وصافي درت هاد السنيسله simple، وهنا ماما جالسة كتحني ليا وانا فرحانة. هي راه ماشي حنايه ولكن المهم فرحاتني، والمهم دارت لي حنينه ولكن عجباتني. انتم واش حنيتو هاد النهار ديال 27 ولا لا؟ واخا كتبان العدب مخمزه ولكن ملي غادي تقشر غادي تجي زوينة، حيت هاد الحنة ديال البوماده كتسيل ماشي كي بحال الحنة الاخرى. الحنة الاخرى كتكون مزيانه وشاده في راسها. حنيت عدب غير يد وحده واليد الاخرى احسن من بعد ونحنيها. ودابا عدب غادي نمشي باش نتصور، بطبيعة الحال غادي نديكم معايا. غير عدب تصورت وانا نمشي للدار كنجري حيت كان البرد. رجعت للدار دغيا، جيت لقيت خالتي صايبات لينا هذا الرفيسه جاية شهوة منها، وزوقتها لينا بالبيض والحلوه والتمر وهاد المسيكه كيف ما كتشوفوا. غادي ندوقها معاكم بطبيعة الحال، غادي نشوفها كيفاش جات، وكنقول لكم جات واعرة واعرة ورائعة. الله يعطيك الصحة اخالتي، وما كرهتكمش تكونوا كاملين معايا وتذوقوا هذا الرفيسه. هنا كنسالي الفيديو ديال اليوم. au revoir، دوزو بخير.